بحضر لكم اغاني. يا شافعي يا حلوين. غدر غدر مش غدر ولو اشتقت لكم وهيك اعتبروني دقيت لكم. هيك واحد اشتاق لجماعة ودق دغري. أول مرة بحضر live لك، مبروك. طاقية التسريب، ليه ما في تسريب؟ هي مش طاقية التسريب، طاقية التسريب هديك أبشع من هي. اعترفوا قديش تقتولي من 10. لك فتح لي ضوء بخلقتي، عميني. يلا مين حبيبي أنا؟ ردوا علي وقول مين حبيبي أنا. في أغاني على الطريق، مش غنية على الطريق. من ايمت فاتح؟ هلا هلا فتحت، ما راح عليكم شي. قاعد باستوديو وخطر على بالي هيك افتح معكم، ايش انه اشتقت لكم واسمع منكم شو في اخبار. 7.5 من 10، منيح. ليش ما ترد؟ ما بلحق، بجرب، بس انه انتو كتير نقاقين على الخاص، تكتبوا كتير، ما بلحق رد عليكم كلكم. انا في الشغل، كيف بدي اسمع شو عم تحكي؟ حطي التليفون على جنب بالشغل ومارس حياتك الطبيعية. كتير اشتقنا لك. بعتذر، بعرف انه مالي بالعادة غط عنكم هيك، إيه، بس انه الفترة اللي جاية بدها تحضير. ما بحبك يلا ما فيكم كذب وافتراء. شو قصة، شو سر الطاقية؟ شو سر الطاقية دخلك؟ انه مستغربين ما بحط كثير طاقية. بلا بحط منيح طاقية. بتحط هذا. بحط طاقية انا خيي، شو في؟ شو بيك خيي؟ شو بيك يا bro؟ شو بيك يا bro؟ انت قديش تقتلني من 10؟ يعني 9.5، 9.75، هيك شي. بدنا غنية جديدة، مش فاضي. بس حنزلكم اغاني الفترة الجاية، ما هعمل شي تاني، اغاني وكليبات بس. قد ايه بحبكم من 10؟ مليار. كل عام وانت بخير. ما في عبالي اسرد اسئلة عميقة. تفضلي اسألي اسئلة عميقة. انت بتكرهني شي؟ لا انا ما بكره حدا، انا والله ما بكره حدا. خدودك راحت عالتعب والشغل. لو الكلمة واللحن هن اللي رح يبقوا بعدنا، شو هي الجملة اللي بتمنى الأجيال القادمة تقراها بقلب ألحانك وتعرف إنه كانت بتشبهك؟ Good question. ما في ينتمي للويل، بحس هي أكتر جملة عبالي خلدها يعني. نورت إليه وبرني اللي رب اللي خلقك حباب. حضرتك قالوا لي تعال حدي. تعال حدي يا بروزي. مرحبا يا حلوين. هاي يا اكابر. قلنا عم نشرب نسكافيه لحالنا من نادي 14,000 بني آدم على ال live، اشرب معنا نسكافيه وتتغزلوا فيه شوي وترفعوا لي معنوياتي لأنه أنا مكتئب كرمالكم بسبب الأغاني كأبتوني، فأنتوا لازم تعملوا لي العوض. بين صراع الأجيال وبين صراعك مع حالك، مين اللي عم ينتصر بكل غنية جديدة عم تطلع للناس؟ انتو عم ينتصر، لا أنا ولا صراع الأجيال ولا حالي ولا حدا ولا اليون. الوحيد المنتصر هو اللي انتو اللي عم تسمعوا مبسوطين، نحن عم نتعب. حبيبي يا طارق برني ربك. طريقة صياغة الأولية لأي track بتعمله تغيرت صياغتها بعد العمق اللي صار موجود ونضج أكتر. ليك بشتغل غنية، يعني كل مرة بكتب الغنية بناء على فكرة مختلفة عن اللي قبلها. بشتغل شوي بطريقة عشوائية، مرة بقول له افتح بيانو خليني اكتب ولحن، مرة بتخطر على بالي فكرة بجرب نفذها، مرة توزيع بيوحيلي بشي، بس انه بالنهاية بوصل فكرتي او احساس معين. والاغاني بتختلف بين احيانا بيكون عندك فكرة موسيقية، احيانا بيكون عندك شعور، لهيك من هون تنطلق الافكار. عادي اعرف ليش وماشي بحس ما بتثبت على style معين. ايه انه ما في شيء اسمه نمط الشامي او نمط، انا النمط، يعني قصدي انه اللي بقدمه فبيكون بيشبهني، فهمت انه ما بحب الفنان يتأيد بشيء معين. بحب الفنان يكون حقيقي أكثر مع فكرة الموسيقى. أنت مريجل؟ أنا عسل. جربت العصبة التونسية؟ لا والله. شو هي العصبة التونسية؟ سمعان فيها؟ لا والله. بس بشي جرب، من أحلى تجارب حياتي كل شي صار بتونس. جربها. أنا مكتئب يا جماعة، أنا حزين، خزان حزان. مرتضى برني ربو، love you. هلا بتزعل ما حدا يقلد style اغانيك؟ لا يا خيي قلدوا، بالعكس هذا نجاح، هذا التأثير. ليه حلقة دقنك؟ ما بعرف، صار وجهك نظيف بعد الحلاقة. ايه كان مجوي. كلمة سيئة حبيبي، ها كانوا عم يتسألوا علينا بكلمة سيئة تونسية يا زعران. ما بيأثر. حبيبي يا يوسف يوبرني ربك. في حدا بيكون الشامي وبيكتئب؟ Good question. ما هون بس. آي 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 يا أمي يا أمي، مو ناوي تتزوج؟ بدنا فعاليات. لك يا أخي، لك يا أخي شو اسمي الشامي beauty، أنا اتجوز وأعمل لك فعاليات؟ ما حتشوف ضفرة لمرتي أنت يا أزعر. ما حتتجوز وأعمل لي فعاليات، أرقص على تيك توك أنا ومرتي حباب، وبعدين نطلق وانه ارجعوا لبعض بوس ايديكم تعملوا لنا تصاميم وهيك حركات. لا تورني، انا مرتي بغير محل ان شاء الله بس تجي. يعني انه فينا نطلع فيكم تعرفوها، بس انه ما في فعاليات. اطلع من حياتي، سقفي اعمل لك غنية واطلع تسأل عليك على ال live. شو هاي ال highlighter اخوي؟ شغلة خاصة بالتجميل. Highlighter؟ ايه بس مش للشباب، بعتقد ما بعرف. قال انا حاط highlighter يا اخي، بس شو هي؟ تفسر لي، حاسس حالي كثير اهبل هلا. حطه هون شيء ضوء هيك انه افتح لمبة يعني؟ لا هيك قل له يقوم يطلع لبرا. من قبل وين بتركيا كنت عايش؟ بحبك من لبنان. لك بموت عربكم انا، وكمان انا بحبك من لبنان. قصدي قرب من بعض يعني. highlighter لمعة على العيون، هي لمعة حزن ريس، انت مخربط. عم تحكوني عن الحزن. شامي كرمانجز انا اري. هلا fan ال TikTokers عايش عليك. ليه يا اخي؟ شو حكيت انا؟ انا بشو غلطت بحق العالم؟ انا عم اقول بس انه انا ما مش هذا محتواي بالحياة، انه انا عرفت شو قصدي. الو ايه يلا ما تعتل هم، بحكيك انا خيي. حاليا بحسهم بي يعني عرفت انه بيحس يعني بحسهم عم بيرفعوا لك معنوياتك كل الوقت. ما بصدقكم انا، ما بقى حدا يقول لي حليان، حاسكم شفقانين. عرفت انه هذا اللي حليان، حليان امرنا لله، حليان الدبس. حلو، حليان الدبس. هل هناك أغنية من أغانيك بتحبها كتير؟ لا ولا واحدة لسه، إن شاء الله بالمستقبل ممكن أعمل واحدة هيك حبها. عامل حواجبك إيه بالليزر وبهي شو اسمه الشماعة ناتفهم. Full body laser. Full body laser عامل أنا. يا غالي وانا ولي حالي، بس هالجملة. بالغلط يعني. لا مش بالغلط شوي يعني، بس انه مالي قادر ما اغنيها. انت صاير كتير بشع على فكرة. ها بلشنا فتنا بالحقيقة. هلا فتنا بالحقيقة يا خيي، من الاول احكوني هيك. طرابيش ما بدها. نحبك من مصر، موت عليكم من مصر. لا بموت عليكم من هون لمصر، ورني ربكم. بس انه شو هالقرار اللي طلعت فيه انستغرام فجأة انه ما فيك تدخن على ال live؟ شو تقييد الحريات هذا اللي احنا عايشين فيه؟ اه جد؟ إيه، بتعرف ممنوع حتى لو كنت شامي، تخيل. قمع هذا اسمه. برهوم يقبرني اللي خلو يا خي. كتاب حياتي يا عين. Please خد وضعية بدي صورك. أبو بدي صور بعد شوي. لك تعبان وشي والله. علي الطلاق هي مو حياة، علي الطلاق بالثلاثة هي مو حياة. حيك حسان. أوه، يقبرني ربه هذا هيك زغرانين. ميرسي. شو نوع دخانك؟ لك شو رايك تصير فيه؟ وبعت له رقمي اليوم. صاير بشع تعباني، بحبك من سوريا. قبرني ربك، موت عليك يا حبي انا، قبرني اللي خلقك. طب ناطرين الالبوم، يلا باذن الله عم نشتغل عليه. بتكلم مصري هو كده يا حسني؟ طب طلقني يا bro، مش حافظ غير انا. هو فيني غني غنية مصرية. أبو عبود برهوم بال live يقبرني ربه. هلا قبل شوي سلمت عليه. وينه البرهوم؟ لا عن جد حاليا اخي شو بدي خبرك، هي هيك حياة المشاهير يعني، هي هيك صعبة اول كم سنة بعدين تصير رواق. كترانين حمادات، مع انه غط عليكم والله انكم اوفياء عم تفاجئوني. 17,000 وصار لي فترة غايب عنكم، بعيونكم لمعت وفا. عمرك شايف هيك جمهور انت؟ لا والله. والله ما في منكم، قبرني ربكم. تستاهل غنية لغنية شوي عليك. حلقة شعرك؟ لا بس مالي مزبطه اليوم، اصلا عم نام بالاستوديو. اليان حيقلاني خلص. انت عبود شو نسيت انه انا يعني بتذكر الحياة اللي هي لما افتح live او بشوفكم بشي حفلة، غير هيك بحياتي اليومية بنسى وحياة امي انه بعيش حياتي الطبيعية، بنسى شو بعمل بالحياة. تعلمنا منك الوفا، لك يقبرني ربكم، لك يقبرني قصصكم. طق ايه طقطق طق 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 يقبرني الله. انت وينك بلبنان؟ لبنان اللي فيني. عندك شك بوفائنا؟ لا والله ما عندي شك، عالدم عالدم سوا. حق صوتي اللي دوا ما بيع ولا خون، والعشرة ما تهون لو عأذاي نوى. وجار الزمن يا عيني باعوني اللي مني وفيني، سيل الوفا اللي فيهم رشوا العتم يرويني. وتهون يا قلوب لو خان رمل الأرض. أحلى فنان بشوفه بحياتي أنت والأخرس وتامر حسني مع بعض، ما أحلى فنان بشوفه، فنان واحد. برني ربك. ما بيساعد. شو هو السؤال اللي ما حدا سألك إياه وبتحس إنه إجابته هي المفتاح الحقيقي لفهم الشامي كإنسان مش كفنان؟ شو هالأسئلة العميقة ولك يا أخوي، والله أنا أبسط من هيك. بحس إنه بحس بالعكس أنا ممنون ومحظوظ إنه الله بعت لي fans بيقدروني كإنسان وكفنان، وهذا الشيء كتير نادر بالفن. غالبا بالفن يعني يا بيكونوا كتير مركزين على الغنية تبعه، بيكونوا متعصبين لغنية الفنان، يا لشخصه بيكون أقل موهبة من حجمه لأنه بيقدروا على شخصه. بس كتير قليل ما يكون في جمهور الله يبعته للإنسان إنه بيقدر الشخص وبيقدر فنه، وأنا عندي إياهم الاثنين. ف ما عندي شي فسره عن نفسي، وكتير شي مريح إنه مش كل الوقت عم بتبرر نفسك لجمهورك وللناس اللي بيحبوك، لأنه هن عرفوك وهن حافظينك وهن رواق معك، بدهم إياك تكون حقيقي وبس. علاش ما تجاوبش على الأسئلة؟ كل تتجاهل فينا يا توبريني. والله أنا عم جرب جاوب، بس انتو كتار، 17,000 شخص عم يسأل. منك جاي على الجزائر؟ بتشرف إن شاء الله، ممكن يكون عندي حفلة بالجزائر هالسنة إن شاء الله. هيك تخلص الحرب على خير وسلامة، تخلص الحرب على خير وسلامة، هيك بيقولوا صح؟ طبعا 100%. تخلص الحرب على خير وسلامة وينكف البلا ونرجع للحفلات، الأمور بخير يا رب. ساري يا موهوب، حتنبسطوا كتير ب The Voice، عاملين اشياء كتير حلوة، معنا مواهب قد الدنيا، تجربة كتير حلوة. أنا كنت أنا وصغير لما تابع The Voice Kids وين اطلع، انه انا بحب كاظم الساهر كتير، عرفت؟ وانا قعدوني على الكرسي اللي كان قاعد عليه، عرفت؟ على شوي اول مرة قعدت بدي، عرفت انه ناسي قداحة كاظم الساهر هون. عرفت؟ كنت دور اذا نسيان له شي قصة تحتفظ فيها ذكرى انه كاظم الساهر كان قاعد هون. نحفل بالجزائر عبود، والله بتشرف، يقبرني ربكم قريبا. شو رايك تسكر بقى، بدنا ندرس. هلا انا صار لي شهرين غايب ما عم تدرسوا، بس افتح live صرتكم بتحل عليكم الدراسة. اخذ دور مع عبدو، هلا بتحل عليكم الدراسة انتو؟ please قول راما، راما برني ربك. عبود صاير ضحكة اغنياء، ايش تخبركم هيك حياة الشهرة والمصايب والقصص، برني ربكم. احراد، ايه ليه بدي احراد؟ تقبرني ربكم ما احلاكم. شعورك بعد ما اخذت لقب اول واصغر لجنة حكم بتاريخ The Voice؟ والله انه هي نعم من الله، بس انا كنت مركز اكثر على اني ادي مسؤوليتي اتجاه المواهب، اعطيهم حب، اعطيهم دعم. الي انا ما سنحتني الفرصة اني اكون مشترك بدالهم، بس سنحتني الفرصة اني اعطيهم الدعم. فالالقاب واني اصغر مدرب صوت بتاريخ The Voice بالعالم وجينيس وهيك، هي اشياء شرفية كتير مهمة بتشرف اي انسان. بس انا بركز اكتر على لب الموضوع اللي هو امل، طاقة للعالم، موهبة نضل ننميها، نقدم اغاني حلوة، نحترم مكاننا، نحترم جمهورنا. يعني انا هدول اللي بركز عليهم. اوف شامي رد، انا منى. لو كنت بإمكانك تختار غنية واحدة بتختصر كل اللي مريت فيه من تعب ونجاح، أي غنية بتكون؟ شوفي نجمك ماما، حسيت حالي cute انا عمولة. شو؟ لا مش لا قول. الله بيغضب عليه اللي بفوت من الاعداء بيسبني بال live، الحمادات بيفرموه. بفوت يعني مثل اللي فات لعندك على البيت يضربك، بفوت لعندي على ال live ليحكوا علي، عرفت؟ فانه بيلعبوا صنم. ايه تبع بتلاقي اكل كف من هون الزلمه، حمادي طلع له من تحت صلقه واحده على نيعه دغري. امتى بدك تعمل حفلة بالعراق؟ بتشرف ان شاء الله، عنا وحدة ببغداد يا رب هيك بس تهدى الاوضاع. كسرنا الدنيا اخر مرة ببغداد، وان شاء الله بنرجع بنكسر الدنيا يا رب. في كتير من تونس وما جاوبتهم والله يا تقبريني، ما عم لحق والله ما عم لحق، عم جرب. برني رب تونس. ذكرني ذكرني كلمة تونسية، كلمة تونسية كنت معي انت. برشا. بحبكم برشا. انتم مرجلينا هي خلص عرفوها انا بعرفها. بحبكم برشا. الالبوم ايه ان شاء الله تحبوه، ان شاء الله يكون حلو، ان شاء الله يكون كل التعب بيوصل لقلوبكم وتحبوا اللي عم نشتغله. انا اكتشفت انه انا ما بفتح live غير لما اهلي يسافروا. هاي الحجة ام عبدو لهيتني عنكم، تاركم معها. بتبيع الطاقية؟ عرض مغري. هوس يقبرني ربك، اشواق يا حبيبي. قول اسمي please وحعزمك على كشري مصري. okay. كادي عمر 953. ايوه يو. تخطيت أزمة الثقة ولا لساك عالق؟ أنا رواق يعني، ما فيش أزمة ثقة فعلية، بس إنه هيك عندي دائرة ضيقة جدا بحياتي، ما كتير بحب الدائرة الاجتماعية الكبيرة اللي ما لها معنى. عندي رفقات قلال ومهمين، كارل أهم واحد منهم بالحياة. من ربك. I love you. تتذكر HO 44؟ ايه، مادة كيميائية. في واحدة كتبت لي قول اسمي please مرة ب live، اسمها HO 44. مضبوط. هربانة من كتاب كيمياء. طب قول هاجر حازمك على فول وطعمية. okay خلص بقى اقول بحبها، بحبكم كلكم. شو مكتوب على الطاقية؟ ما مبينة عندي بالعكس. شو مكتوب؟ كريبي كابين. هاي هي أكلة. ما كنت اكل من انا وصغير كتير. طيب شو بتخبرونا؟ شو عبالكم اغاني تسمعوها بالالبوم؟ شو عبالكم مواضيع نحكي عنها بالالبوم؟ بحبك لما بتبكي ونواحك نصر، عندك قلب بتفلي وما عندك نتفة صبر. جاير الله عليك تقولي شو السر بالأصل، فرق الله بيناتنا ومو شايف نقطة وصل. مرينا باسمك مرة والحكيو عنك، شفت وجوهن ما بتتفسر وقالوا لي عنك، قالوا لي نساني وأكتر، وحبت بعدي وحبت أكتر، ودعت ع قلبي يتكسر وشو طلع منك. وجوري يا حزان علي جوري، ولك حزني بكبر أصولي ملعون بيو للعمر. آه. بدنا بدنا وانا كمان بدنا شي، بدنا ايه الو، بدنا نسمع شي سهلة. شبك عكيت؟ ايه؟ بدنا سيشي. سيشي كربجت علقت، نعتبره تسريبة فيكم، بس انه شو بدي سرب لسرب، عنا كتير اغاني. اي قد ايه بتحبنا من 10؟ 10. رح ياخدوك memes هلا صدقني، حفظتهم متنمرين حمادات حقراء. صورت شي غنية؟ المفروض عندي خلال اليومين الجايين تصوير أول كليب. شو baby انت وياه؟ ولا شيء. يلا. طب كم غنية صارت جاهزة من الألبوم؟ جاهزة 100% يعني؟ لا، خمسة، خمسة جاهزين من الألبوم. ايه هلا بينزل خبر عاجل، انا عم بمزح معكم. شاهد الشامي قبل ان يتم الحذف يقول لجمهوره حقراء. تحب ال reels ولا ال post اكتر؟ بحبكن انتو اكتر شي، بنزل ال reel وال post كرمالكم. حدا بيعرف يبيض طناجر قد ايه؟ هن بس. شو يا اخي؟ فضفض لي يا دورني. جوعان؟ عادي فيك تقول، وانا كمان طلبوا. شو بدكم تاكلوا؟ بطاطا الخيال. بطاطا الخيال. عندي هون رفقاتي كلياتهم اخواننا صايمين هلا، فصار لهم 50 يوم عايشين، لا قد صار لكم بالضبط؟ شي 40. 40 يوم، وانا صايم معهم لانه انا كل يوم معهم بالاستوديو، فكل يوم عم ناكل بطاطا الخيال. وبكل عين وقحة بسألهم شو بدكم تاكلوا. في وحدة عم تقلك اعمل لها حفلة ببيتها لأنه ما فيها تحضر حفلاتك. بعمرك أنا بس بدي صحة وهنا عقلبك. في خزان أحزان؟ شو في خزان أحزان؟ شو بتتوقع أكثر أغنية تضرب عن جد؟ ما سألتك. سمي. ايه سمي شو؟ بسم الله. في أكثر من وحدة. سمي. baby. تتوقع أكثر واحد تضرب baby؟ اه أكثر وحدة هاي. وين بالخطأ؟ عن جد؟ رعب. ليك أنا بتوقع عايش لعيونك، خلينا نسميها. okay هي. بتوقع عايش لعيونك هي من أكثر ما حيضرب، بتوقع، ما بعرف، بس بغض النظر يعني هي أغنية كتير حلوة. وبتوقع أبو الجابة. ايه لا بس أنا سميت أبو الجابة، هي اسمها أبو الجابك. كيفك أنت؟ غير غنية. 100%. عايش لعيونك. ايه اسمها عايش لعيونك، حلو اسمه. طبعا. خدي اسمي وضلي ابتسمي. هي كمان رح تضرب. نادي أربعينكي لتحدى شباهك كلن، ولا في مثلكي ولا بالعيون التقتل. ضل تدلع كمان. ايه ضل تدلل وانا متدمر، قولي طبعي هيدي ما، واذا قلبك مرة رفرف بالغلط قلبي ما بينام. بحضر لكم اغاني كثير حلوة كثير اشياء حلوة. على فكرة. ايه الو. مش عارفين شيء. ايه لا لا لاند، بس وحياة الله مبسوط فيهم كثير انه ما خبرتهم انه عندي live وهيك فتحت فجأة وقاعد 17000 عم يتحمل سؤالتي، انه حياة الله انا امي ما بتحملني نص ساعة. كارل. طب بشرفكم تسألوني شي سؤال غير أقول اسمي. انت أول فنان بالعالم. ميرسي برني ربك، برني ربك شو بطل. قول فاطمة زينب. فاطمة زينب ممكن ترد لي المتابعة، ممكن ترد لي المتابعة، ممكن ترد لي المتابعة. عبود تحب الشتوية؟ صراحة هاي الشتوية لا، بس أنا بحب الشتوية. كرهتنا. بس هي الشتوية مش طبيعية، يعني كان مش مطر، ما بعرف، فجأة نكون ماشيين صيف، فجأة الدنيا تجن. اوعى ضوي كتير، ها في حب بوشي ببين. منيح هيك؟ حلو الضوء. حاسس حالي فاتح live على تيك توك هلا. كبسه. كبسو علق 10 مردودة. بس كتير ضويت انا، بقلق هيك. خفف هنا، خفف. خفف، ايوه ايوه طفي. نعم بمزح بمزح. حلو كتير الضوء. هو عادي. زدتولي اسد. ورودك. زدتولي اسد بكسر بيضة على راسي. عرفت bro كيف بخسر عالم انا؟ مش مش العالم. ليش عقلان؟ قال ليش عقلان؟ انا هلا عقلان. تخيل كيف كنت السنة الماضية. كل live كنت اخسر شي 12 شخص. ليه ما عندك علاقات عامة؟ خسرتهم ال live الماضي. شو الحال؟ لساتك مكتئب ولا تغير مودك شوي؟ تغير مودي للأسوأ. ميمي ولدت؟ والله ما بعرف، هلا انا تاركها بالبيت وهي بتولد لحالها. رواق، بجوز ارجع باي وقت لاقي ست اولاد، ست قطاط، انا بوحدة مش مخلص. زدتولي اربع اسود نزلوا الغنية. شو بيقول عبود للشامي؟ برني ربك شو بقى. ليش أدنيك كبيرة يا أخي؟ والله هو شغل الضوء، أدنية مو كبيرة بس جاي الضوء من فوق يا أخي. يا أخي ليه متنمر أنت؟ شيل الكاسكيت ورجينا شعرك، ما لك مصلحة. احنا سبب كآبتك؟ لا والله، انتو سبب سعادة سعادة سع عرفت؟ ما طلعت. لا عن جد انتو سبب سعادتي بالحياة، حياة الله. ما بلاكم شو بسوى؟ عملنا هالنجاحات مع بعض وكبرنا مع بعض ومرق الوقت مع بعض، وبشتغل لكم اغاني وبورجيكم وبسمع لكم بسمع لكم. الخيال. لا لا اطلبوا لي بطاطا معكم، خلص بصوم معكم اليوم. والله العظيم مش دايق اللحمة ولا الدجاج اليوم. خلص طب. لا بطاطا، مش عم ربحك جميلة، أنا مش باكل بطاطا عادي. شركاء النجاح، والله أنا بلاكم شو بسوى، والله ولا شيء، ورن ربكم. اطلب لي بطاطا مع نحن بنسميها السلطة الروسية، أنت حتفهم علي. مزبوط هي بس. هي بتيجي. ايه بس والله salade russe. انتو ال Frenchies ما بعرف شو ممكن يخ... Salade russe. شو اسمها؟ كول سلو عنده. كول سلو اسمها؟ بأمرك أنا. ايه بأمرك انا هلا باكل سلو. Good question. هتيجي مصر تاني؟ طبعا هاجي مصر تاني، هو ينفع اني ما اجيش مصر مرة تانية؟ هي طلعت معي جملة كاملة بالمصري. مش عاجبك؟ طب طلقني. شهيتنا على البطاطا معلم، بطاطا مع سلطة روسية وكاتشب مايونيز، خيال العالم. عامل رجيم عم تاكل بس بطاطا؟ ايه no رجيم، رجيم صار لي زمان ما سمعت كلمة رجيم. Diet. ايه كارل؟ مين؟ علي. علي؟ نور يا اخي، حلو راسك، وين قاصص؟ والله بشيل كبة، يلا بس تجي الحجة بتسلخ لنا أكلة كبة مقلية، كبة مشوية، وأمورنا بتصير عسل. تجوز بدنا نخلص منك. لا يا حبايب، أنا ما عم تجوز كرمالكم، مشان ضل فاضي وأموري بخير وراسي برتاح. نصحان عبود من سلي عافيتي. عم تختاروا اي نوع بطاطا؟ هيك حسيت انا. ليش فاتح live بدون ما تخبرنا؟ بحب المفاجآت، عملكم مفاجآت حلوة. والله اشتقت لكم، هيك خطر على بالي انه ما عم طلع عليكم، ما عم ننبسط. قلت بفتح معكم live، بنبسط فيكم، بتسأل عليكم شوي، بتسألوا علي شوي، نغير جو، الحياة بتصير عسلته. شو أكتر غنية بتحبها من أغانيك القديمة؟ شو قصدك بالقديمة؟ القديمة قبل يعني القديمة قديمة، okay. إنه chill chill كتير بتعنيلي. سميتك سما كتير بتعنيلي، كتير حلوة الغنية. انت متزوج؟ لك يا اخي انا شكل واحد متجوز. انا في مرة بتحواني بهالحياة اللي عايشها، استوديو كل وقت. اشتقنا لللايفات الطويلة. هي عامل لك live طويل خير الله. قول ابتهال، ابتهال. بتعرف خانات انا ورفيقتي يعني حكت عليك بطل يقبرني ربك فرمون. اعطينا معلومة ما بنعرفها عنك. في شي ما بتعرفوه عني؟ بكون طالع السوبر ماركت بلاقي صوري عندكم على الحسابات. انا عبالي معلومة واحدة ما تعرفوها عني. وزع لنا سيارات. ولو مين فاكريني؟ امتى الغنية؟ اذا الله راد، اذا الله راد، اذا الله راد، من هون ل10 ايام ببلش الاطلاق. حليف انك ما نزلت على بيت ابو ابراهيم سرقت الذهبات. ماشي، عازمك على فخاد ببطاطا، بشيل حسانو ومالك كفو، ومالك كفو هلا تعمل فخاد ببطاطا وتجيب على الاستوديو. ما بيعملها حسان. قسما بالله مشتاق للدجاج على بطاطا اللي بيعملها حسان، تفش القلب. ما بيعملها، ما بيعملها. يا bro بتجي حامضة والدجاج عنده فاق، يا زلمة شو طيب اللي بيعملها. ايه انت مرة رحت معنا لعنده على البيت. ليك حسان اذا بتسأله شو موهبتك غير الاخراج بيقول لك بعمل دجاج على بطاطا. بس شو الطبخ بشكل Okay. بطاطا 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 ماشي. تعال عندي بعمل لك كوسة بلبن. ها هلا بلشت الحكي والمصالح والاستفادات المزبوطة. ليش ما عم تغني قربان بالحفلات؟ لأنه صرنا بنرفع الراس وعنا أغاني ما بنلحق نغنيهم كلياتهم بحفلة واحدة، صاروا كتير كتار، صار عنا أرشيف كتير كبير، مش كتير كبير يعني، بس إنه ما بكفي نغنيه كله بحفلة. ف عم بختار هيك الأغاني اللي منتشرة أكتر للكل يغني معي، وإن شاء الله يا رب يكبر الأرشيف أكتر وأكتر، ويكون في أغاني حافظينها أكتر وأكتر، وبعدنا بأول الطريق، ورح نقدم عشرات الأغاني يلي حتحبوها وتنجح يا رب بمحبتكم بإذن الله. سوي لك ملوخية. أوه يا bro، أنا عم بيعذبوني هدول الجماعة. أنا قد لي مو أكل طبخ. لك زمان. صار لي شهر، لا أسبوعين. لا، لا، أسبوعين، أسبوعين مو أكل طبخ. شو في غنية بكيت أنت عم تسجلها؟ شو في غنية بكيت أنا عم سجلها لون؟ أوه يا لطيف شو كتار. شو في اغاني ما بكيت بحس اهون. يا عمي شو كتار يعني. بس في وحدة هيك بتذكرها. في وحدة مش نايس. من النازلين بعتقد بعد مش نازلين، لانه اللي ببكي فيهم ما بنزلهم. شو حديث الدراما بعدين؟ انا شو دخل فيني انا؟ شو دخلك؟ انت شو دخلك؟ ايه خشوع، في عندي غنية قديمة كنت منزلها اسمها خشوع، بقول فيها ما سندني الا الليل، وبسلخلك وحدة. طيب. كثير حلو، كثير حلو. كنت عم سجل بالبيت bro، وما سندني الا الليل، وفي سكتة بال beat اصلا. هون شو بدي اعمل؟ بكيت بين ما يرجع بس ال beat. رواق، الحياة حلوة الحمد لله رب العالمين على كل شيء. ايه بداية الغنية بقول ما شدني حضن ولا شدني حضن. عرفتها، عرفتها. ما شدني حضن، مش انه ما شد، هي لعب على الكلام انه ما شدني حضن ولا شدني حضن. والله بيطلع مني فنان اذا بشت هيك همتي شوي ممكن صير مثل الشامي مع الوقت، يعني ما بتعرف. لا لا الشامي ما حدا بيصير. شو بعرفك يا خي؟ بركي صرت جادة ان شاء الله يا رب. وخليك عم تجرب. الكل بده يصير مثل الشامي، وقفت علي وقفني كار طفي ال live. اخ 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 اخ، انا انبسطت فيكم كثير، بحبكم كثير، يقبرني ربكم يا احلى عالم بالعالم، يا اخواتي انتو، يا احلى جمهور بالكون، يلي داعميني وواقفين بظهري ويلي عم تعملوا كل شي بالحياة لحتى توصل موسيقتي للكون. بحبكم، ممنون لانه انتو بعدكم هون ودايما هون ودايما بظهري، بالسراء والضراء، وقت بتدافعوا عني، وقت بتفرحوا فيه. فيقبرني حاج تهز بالكرسي يا زلمة، عم بحكي شي درامي جدا. يقبرني ربكم، بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم. وهيك كل ما حسيت انه انا نتسلى مع بعضنا ونغير جو وهيك وحركات، بفتح live معكم وحنزل لكم اغاني حلوه، كليبات حلوه. خلص لازم نروح، bye يا حلوين، bye bye.